تعالي تعالي يا سوريا تعالي. انا ليك متخشمه كده ليه؟ انت عايز ايه؟ ما وحشتنيش الاوضه دي يا سوريا. فكرتني نادر. ايه؟ احنا كنا مسقعه وشربنا شاي وقعدنا وانبسطنا. ممكن بقى تروحني؟ ما انا مروحك اهو، وده بيتي وده سريري ودي اوضه النوم. اللي بتفكر فيه ده مش هيحصل. ما هو مش هيحصل ومش بمزاجي. ما انا ياما اتحايلت عليكي يا سوريا، وسنه عن سنه بيضعف الامل، بس خلاص دلوقتي مفيش امل. امال انت عايز ايه؟ مش عايز حاجه. عايز تعالي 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 اقعدي. مش عايز اقعد. تعالي اقعدي بس، اقعدي بس، عايز تفك تفك شعرك كده. فاكر يا سوريا اجمل شعر في الكليه كان شعرك؟ شعري بس؟ لا ورجليكي كمان. بقولك اجمل ايه كمان؟ مش عايز اسمع خلاص. طب هقفل الشيش واجي اقولك اجمل ايه؟ شيش ايه اللي انت هتقفله؟ انت عايز ايه؟ انا مش عايز حاجه. وبعدين يا سوريا ايه عايز ايه؟ عايز ايه؟ عايز ايه؟ انت عايز تخرجيني وبس. عاوز ايه؟ كل اللي عايزه. نادر نادر نادر، تلعبش معايا اللعبة دي نادر، هتمشي وتسيبني تاني. Thank you.